مع بعضه ني في ني كده، وجربي وانت هتدعي لي. وبعد كده مش هتعملي غيره، مش هتعملي الا العدس اللي هو في حله واحده. هنا بقى بصوا الميه غليت خالص زي ما انتم شايفين كده. ابدا بقى انا اعمل ايه، اروح منزله عليها الايه الحاجه بتاعتي. حطي بقى كله على بعضه وادعي لي. ادعي لي بجد، عايزه اقول لك هيطلع معاكي مفلفل، هيطلع معاكي في منتهى الجمال. تمام. ولا بقى معجن ولا الكلام ده خالص، هيطلع حلو جدا جدا. بس المهم بقى تظبطي الايه الميه بتاعته. نزلي بقى كله زي ما انت شايفه كده. تمام تمام. وبعدين بقى هنبدأ ايه نقلبه بقى تقليبه جوه الميه بتاعته طبعا. وهنا بقى ايه هنظبط الميه بتاعتنا زي ما انتوا شفتي كده. طبعا انا بقى ايه ابدا اقلبه كده عشان اشوف كميه الميه، هيعوز ميه تاني ولا مش هيعوز ميه تاني. تمام. طيب لو انا بقى احط له ميه يبقى انا احط